اهلا اهلا وسهلا. غالبا غيضربوني بال copyright، ياك؟ It happens a lot. I wanted to sing it again. You're out for me. الموضوع ديال اليوم هو self image. Somehow هضرت معايا اختي الصغيرة واللي تقبلت في classe préparatoire، وتتعاود ليا على حدث بسيط طرف النهار ديالها واللي غير النظرة كاملة ديالها تجاه نفسها. فهمتي؟ واحد تيهزك بعض المرات بشي كلمه. انه كانت مريضه هاد les 2 jours وما préparatش في الليل، داك classe préparatoire خصك تخدم في الليل، je sais pas. Et finalement دخلت اليوم على حساب واحد ال calls اللي تيكونوا فيها ثلاثة الناس وتيطرح عليهم des questions ولا exercice كتخرجوا temps réel، يعني ما كتكونش عندك idée عليها قبل. وقال لها زعما انت ما تخدميش. و finalement قال لها قدام الاخرين انه في الاخير دابا بحال هادي واخا ما تتخدمش نلقاوها سايقه واحد Range Rover ولا هذا. زعما قال لها خصك تخدمي على راسك. زعما قال لها شي هضره اللي قصحاتها. وجات قالتها ليا، قالت لي ما داش النهار عندي زوين في الصباح حيتاش هادشي اللي طرا. You should not allow بنادم انه يقول لك ال value ديالك. ما خصكش تخلي الناس يحددوا القيمة ديالك، ما خصكش تخلي المواقف تحدد القيمة ديالك، حيت هكذا غتولي القيمة ديالك relative، ك dépendre لواحد les gens اللي عابين في الطريق ديالك. انه يقدر يجي شي حد يقول لك كلمة ولا جوج وبصح تشككك في شكون انت ولا كيفاش انت داير ولا شنو هما ال capacities اللي عندك. You're just fine, you're just fine, and if there is a trouble ولا شي حاجة اللي باغي تبدل في راسك، you can do so. ولكن l'énergie ديال التغيير خصها تكون زوينه، ما خصكش تكون كتغير باش to fit in, to be like what people desire, like what people want you to be. انك تكون عايش لراسك، انك تكون عندك ثقة في راسك، وانه تكون عندك واحد الصورة قدام راسك اللي زوينه، وما تفقدش هذيك الجمالية ديال راسك قدام راسك. هادشي تيهم. اما الناس، whatever, whatever. زعما المهم انت بعدا مع راسك تكون مزيان. I believe, I do believe. ملي تيقول شي انا كنامن بشي حاجة فراه تيكون حتما غلط، لانه ما خصش الواحد يامن بشي حاجة بطريقة مطلقه. ولكن من ال experience ديالي خلاتني نامن باللي الا كنتي انت مزيان تقدر تعطيه. الا كنتي انت مزيان من الداخل مع راسك، then you can give. راه فاش تكون مريض ولا عيان ولا عندك مشكل ولا هذا، تكون toxique مع الناس، تتعاير الناس، هذا تكون réactif، ما نعرف، كتكون خايب. هذيك الخيوبه نفسها اللي كنتي كتوصف للناس اللي خلاوك توصل لداك l'état، كتولي finalement بحالهم. تنامن بلي باش تحارب الطاقة السلبية خصك تكون ايجابي بزاف في الحياه، زعما انه الطاقة السلبية كتكاتشي، كتشد اكثر من الطاقة الايجابيه. واحد السلبي يجي يبقى يهضر معاك نص ساعة ولا فراه غادي ياثر فيك، ولكن واحد اللي يجي يبقى يهضر عليك بحال يقول لك كن ايجابي، تقول واه صاحبي، واش من نيتك؟ واش من نيتك؟ زعما is it that easy انك تكون happy في الحياه؟ الحياة راه معقده، فكاين عنده مشاكل وانت ما عارفاش واحد شنو عنده، شنو داز. كل واحد داز من شي حاجه، كل واحد عاش شي حاجه، كل واحد عنده واحد النوع ديال الالم كيف ما بغى يكون. حتى الناس اللي ناجحين، تبان لك ناجحين، عندهم نوع من الالم اللي تيعيشوه بينهم وبين نفسهم. ولكن نحاولوا نبتسموا، نحاولوا نشطوا، نحاولوا نكونوا متفائلين حول شنو باغيين في هذه الحياه، ونكونوا كنفايتيو عليه، نكونوا تنحاربوا على داكشي. كان واحد المقطع بسيط ديال، ما عرفتش سميت ديك الممثل، مشات لي، كان في ال Matrix وقال لي: "Are you a fighter or a lover?" قال لي: "If you're not a fighter, you can't be a lover." قال لي: "Because if you don't fight for what you love, what love is that?" Come You should fight for what you want. I do trust this with a good energy, with a great hope. و finalement هادي الحياة، زعما كنشوف الحياة راه عابرة، كدوز. ما تخيلش انه دازت الاعوام كاملين، وما تخيلش شحال العمر تيدوز دغيا. النهار كيدوز، السيمانة كدوز، الشهور كيدوزو، الاعوام كيدوزو. في الاخر كيفاش انت عشتيها وكيفاش اختاريتي تعيش، هادشي اللي كيهم بالنسبة لي انا. So leave it with the joy. عجبتني هاد ال music، انا عجبتني شي حاجة تسمعوا لها. Kiss those lips. Dedicated to my dear lovely husband who give me that hope in life. Sing it again. Bye.